اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر. وأعوذ بك من عذاب جهنم. وأعوذ بك من عذاب جهنم. وأعوذ بك من عذاب جهنم. وأعوذ بك من فتنة المسيح الدجال. وأعوذ بك من فتنة المسيح الدجال. وأعوذ بك من فتنة المسيح الدجال. وأعوذ بك من فتنة المحيا والممات. وأعوذ بك من فتنة المحيا والممات. وأعوذ بك من فتنة المحيا والممات. اللهم إني أعوذ بك. اللهم إني أعوذ بك. اللهم إني أعوذ بك. من المأثم والمغرم. من المأثم والمغرم. من المأثم والمغرم. اللهم إني ظلمت نفسي. اللهم إني ظلمت نفسي. اللهم إني ظلمت نفسي. ظلما كثيرا ولا
كثيرا ولا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت يغفر الذنوب إلا أنت يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك فاغفر لي مغفرة من عندك فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني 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 إنك أنت الغفور الرحيم إنك أنت الغفور الرحيم إنك أنت الغفور الرحيم السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام